مرحبا بالمعلمية ديالنا في سلسلة أجي تفهم مع غروي، حيث كل مشروع هو تحدي جديد. أجي تفهم مع غروي هي سلسلة من الفيديوهات اللي كتعرفكم أكثر على منتجاتنا والمميزات ديالها. غادي نتكلموا على تكنولوجيا غروي Smart Control، واللي كتعطيكم التحكم الكامل والمريح في كمية الماء. بضغطة زر وحدة تقدروا تحكموا في كل مخرج ديال الماء، تبدلوا بين وضعيات stimulant و pluie، او تشغلوهم بجوج في نفس الوقت، وتضبطوا حتى شدة التدفق حسب الحاجة. الازرار فيها تقنية ProGrip اللي كتخلي التحكم سهل ودقيق حتى الا كانت يديك فيها الصابون. الزبائن ديالكم يقدروا يحفظوا درجة الحرارة اللي كيحبوها ويسترجعوها بسرعة بلا ما يحتاجوا يعاودوا الضبط كل مرة. ومن بين المميزات اللي كتوفرها غروي Smart Control على حسب المنتج اللي تختاروه، Turbostat اللي كتحافظ على حرارة الماء ثابتة وما كتبدلش حتى لو تغير الضغط، Cool Touch اللي كتضمن ان الروبيني يبقى بارد وامن مهما سخن الماء، Safe Stop و Safe Stop Plus اللي كيحميوكم من تجاوز الحرارة الآمنة وكتضمن لكم دوش بلا خطر الحروق. غروي Smart Control هي الاختيار الذكي باش توفروا لزبائنكم الراحة والأمان. مع غروي ديما الجديد.